يا شقائق الرجال، يا من كان أول من آمن بالإسلام منكن، وأول شهيد في الإسلام منكن، وأول من توجه إليها النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة منكن. درة بالحق غراء الجبين، أشرقي يا معدن الطهر الثمين. درة بالحق غراء الجبين، شعلة توقظ في أرواحنا خامد العزم وأنوار اليقين. شعلة توقظ في أرواحنا خامد العزم وأنوار اليقين. فنرى ذات النطاقين التي هي رمز الصدق والصبر المتين، ونرى الخنساء في إيمانها كالرواسي في ثبات لا تلين. فنرى ذات النطاقين التي هي رمز الصدق والصبر المتين، ونرى الخنساء في إيمانها كالرواسي في ثبات لا تلين. كل أم قدوة في أمة قانتات قاصرات الطرف عين. كل أم قدوة في أمة قانتات قاصرات الطرف عين. أشرقي يا معدن الطهر الثمين، درة بالحق غراء الجبين. شعلة توقظ في أرواحنا خامد العزم وأنوار اليقين. شعلة توقظ في أرواحنا خامد العزم وأنوار اليقين. يا ابنة الإسلام يا نسل الأولى، سطروا الأمجاد بالفتح المبين. فتحوا الأقفال في وجه الضحى، أسعد الإنسان في دنيا ودين. يا ابنة الإسلام يا نسل الأولى، سطروا الأمجاد بالفتح المبين. فتحوا الأقفال في وجه الضحى، أسعد الإنسان في دنيا ودين. فجروا تلك الينابيع التي تستقي منها قلوب المؤمنين. بشري يا أخت بالفجر الذي سوف يأتي في عيون القادمين. فجروا تلك الينابيع التي تستقي منها قلوب المؤمنين. بشري يا أخت بالفجر الذي سوف يأتي في عيون القادمين. سوف يأتي في عيون القادمين. أشرقي يا معدن الطهر الثمين، درة بالحق غراء الجبين. شعلة توقظ في أرواحنا خامد العزم وأنوار اليقين. شعلة توقظ في أرواحنا خامد العزم وأنوار اليقين. محصنات في خدور زودت بالتقى والخلق البر الأمين. هن في السلم وفي الحرب معا، هن في نهج العلا خير معين. محصنات في خدور زودت بالتقى والخلق البر الأمين. هن في السلم وفي الحرب معا، هن في نهج العلا خير معين. هن في الحالين في ليل السرى كالذراري في طريق المدلجين. هن في الحالين في ليل السرى كالذراري في طريق المدلجين. أشرقي يا معدن الطهر الثمين، درة بالحق غراء الجبين. شعلة توقظ في أرواحنا خامد العزم وأنوار اليقين. شعلة توقظ في أرواحنا خامد العزم وأنوار اليقين. املأ الأرض سلاما وهدى
وازرع الدنيا ورود الياسمين. أنت في إلهامنا سحر الرؤى وجناح في خيال المبدعين. املأ الأرض سلاما وهدى وازرع الدنيا ورود الياسمين. أنت في إلهامنا سحر الرؤى وجناح في خيال المبدعين. أنت يا أختاه إشراق المنى فاصعد العليا للدين الحصين. أنت يا أختاه إشراق المنى فاصعد العليا للدين الحصين. كل ما نرجوه يا ذات الضياء أن تكوني شرفا في العالمين. كل ما نرجوه يا ذات الضياء أن تكوني شرفا في العالمين. Thanks for watching. Like, share and comment.